بصفتي ككفيف من ذوي الهمم، جيت نأدي الواجب نتاعي، وربي يجيب الخير ان شاء الله، وتحيا الجزائر والمجد والخلود لشهدائنا الابرار. وقفوا على بلادكم، بلادنا فيها كل خير، بلادنا غنية، انتخبوا على اللي تحبوا. جيت كمواطنة جزائرية باش نأدي واجبي الوطني، وإن شاء الله يا ربي تحيا بلادنا ويحيا الشعب تاعنا كامل كما راهو. لم أتخلى يوما على هذا الواجب الوطني، وهذا واجب لينا، مش حاجة جديدة. الشعب الجزائري بربي إن شاء الله كله متقدم وراح يفوتي وراح يأدلي بصوته.